قالت لك كارولين jamais شفتك ديري جولات في التيك توك، parce que ما عنديش داعمين. انا ما نعطيش من التالي، انا ما نرفعش كرعيه في السناب شات، قلت لكم الف مرة انا ما عنديش داعمين. انا الوحيدة اللي في التيك توك اللي ما عنديش اللي يجي يدعمني. الناس تعطيني غير الورود اللي يكونوا دايرهم الصناديق، هذا مكان. والحمد لله يا ربي ما خصنيش داعمين. ما تجي تعطيني سبع، من بعد كي تبدا نجرجرني على هذاك السبع من بلاد للبلاد، رافده الكابا ورايحه نجري. خلوني راني لاباس عليا، نعبو زوج دورو اللي طلع عليهم كرايك. صبري حتى الصبر له حد، قلبي رهن أمري.